معلل بما نفسا تألف العللا وتكبر الحزن أن تلقى له بدلا وهل بجسمك بعد الإصطبار أسا براه حتى جرى في سقمه مثلا أزرى بك البين بعد الظاعنين فما عدت الذي كنت أو راعوا بك البطلا لا طاقة لك في طي البلاد ولو لا ناقة لك تطويها ولا جملا ولست مبصر درب شئته بضحا ولو فما لك نار تسرج الطفلا أشابك اليأس حتى رحت تصحبه فهل خضابك يحيي عندك الأملا وما لك لا رثاء لا عزاء به سوى بأنك كنت المترف الجذلا أمس وأينك من أمس سررت به إن صنت ذكراه ولا عنك منتقلا أشقى الجمادات سيف لا قرار له إلا بكف شكت من ربها الفشلا وأسوأ الدهر ما ساءت ممالكه وذي المماليك راحت تحكم الدولا لا بل فأسوأ من ذا سوء رب تقى عند الرخاء إذا في شدة خذلا والناس مرضى وما طب يروق لهم والدين يشكو إلى ديانه الجهلا والذيل رأسا غدا في أمة قلبت بها الموازين لما ولت الدخلا ذو الحقوق مضاعات حقوقهم بينا بسوح جهاد الصمت هم نزلا وحاملون على من بالحقوق دعا بمنجل من عظيم الحقد قد ثقلا وللتقية في ديني مواضعها وللتقية في ديني مواضعها لم تستقم للذي في غيرها عملا لا عامل عالما تلقاه في عمل ولا أخو العلم ذو رأي إذا سئلا وثم ثلة أفاكين ما برحت تغالط البسطاء الزيف والدجلا فحيث وليت وجها ثم سعلية إن تلتقفك تمت أو تتبعك بلا تعددت سالبات الروح راحتها الهم يحرم من طيب الكرى المقلا تجنب القيل والقال اللذين إذا لم تجتنب أفرساك الميل والخطلا وعاشر الناس إحسانا ببعدهم والخير منه إذا ما عشت معتزلا وجد ببسط أكف البذل معتدلا واكتم تباريحك القصوى تكن رجلا يمم بوجهك وجه الله ثم وقل عقدت باسمك يا مولى الورى الأمل يا صاحب العصر بئس العصر أوردنا بئس الحياض سقتنا الجهل والوجلا طهر فديت رياء في ضمائرنا طهر فديت رياء في بواطننا واخلع علينا بحسن النية الحللا فإن فيك فؤادي نسج عن كبت فيما يراه البرايا في الهوى جبلا وأعظم التيه في صب يرى أسدا إذا اختلى بالذي يهوى بدا حملا ولم أجدني قبل الحب ذا شغف حاشا ولست بذي لب به شغلا أنا أكون ومن أحشاء والدتي على اسم جدك ذاك الطفل قد نزلا لي بذرة طاب في الأصلاب باذرها في تربة نسبا قد جاوزت زحلا فلست والعمي في شرع الولا شرعا قدري بحب علي في الأنام على واليت أبناءه من بعده ولقد عاديت أعداءهم بل من بهم قبلا بذا أقابل ربي يوم خاتمتي
حتى يزكي لي في حبي العمل. هذا يقيني، يقيني ما يخاف، وهل يخاف طرف بوجه المرتضى كحلا. له افتديت جدودي والبنين معا، ولا رزقت فتى إلا له بذلا. ديني علي ودنياي الولاء له، وديدني ذكره حلا ومرتحلا. وإن مثلي يوم الحب ما قنعت نفس له، أو يرادون الهوى قتلا. فليس يبلغني قصد الوفا طمع، ولست أسلو إذا ما مدعيه سلا. ولم أكن قط أستغني بعاطفة، ولم أكن بتمام العقل معتقلا. لي بين شورى جنان في الهوى وحجا، أن الإمامة جعل الله إذ جعلا. بها صريح كتاب الله ينبئني عن الخليل بما لم يحتمل جدلا. والله في أجر خير المرسلين سوى، بود قرباه ما نادى وما سألا. وإن طويت عن النص الجلي به كشحا، فدونك كلا حسب ما فعلا. خلافة الله لا شورى وأمزجة، خلافة الله لا شورى وأمزجة، عوجا وأطماع سراق تروغ. ولا قل لي فمن نالها إلا أبو حسن. صلوا على محمد وآل محمد. خلافة الله لا شورى وأمزجة، عوجة وأطماع سراق تروغ. ولا قل لي فمن نالها إلا أبو حسن، ومن لأحمالها إلا هو قد حملا. من حل كل عويص من مسائلها، ومن تصدى لما من أمرها شكلا. أقضى الورى حكما، أمضى الورى حكما، أولى الورى تبعا، أعلى الورى مثلا. خمصان يشبع، خمصان يشبع مسكينا، فذا يتم ثم الأسير. وغير الماء ما نهلا. الكاشف الكرب عن وجه النبي، ومن بصرع أعدائه عين النبي جلا. راق كواهله، راق متاعبه، محطما صنما أو مبرئا عللا. ومن شرى نفسه في هجرة معه، ومن على فوق هام المجد منتعلا. حتى إذا فغرت للشرك فاغرة، ألقاه في لهوات يسحق القللا. وطى صماخ قرون الشر أخمصه، وعاد بالنصر يبدي المصطفى جذلا. وشاد بالسيف بعد النفس شرعته، وصان بالصبر بعد السيف ما بذلا. صبر تقمص فيه ذا خلافته، وراح يعقدها في ساق ذا حجلا. وبين ستة أسماء كما زعموا، خلوه يا تعسثان القوم حيث دلا. ولابن هند رموها بعدهم كرة، وفوق ما سفل الأسلاف قد سفلا. فأين حيدرة الإسلام من لعب، يلهو بها بعض من عدوا بيوت خلا. في العين منه قذن، والحلق منه شجن، رأى بها الصبر أحجى ثم ما نكلا. حتى لقد نكثت بالعهد طائفة، وبعدها مرقت أخرى وقود صلا. وآخرون على مولاهم قسطوا، من رافع مصحفا أو راكب جملا. فقام فيهم بتخزيم الأنوف إلى أن ردهم، رده شمسا بجوف فلا. رمى ثلاثا على الدنيا تبين بها، ورزق سكانها من كفه نزلا. حتى لقد نكثت بالعهد طائفة،
وبعدها مرقة أخرى وقود صلى، وآخرون على مولاهم قسطوا من رافع مصحفا أو راكب جملا، فقام فيهم بتخزيم الأنوف إلى أن رده أن ردهم رده شمسا بجوف فلا، رمى ثلاثا على الدنيا تبين بها ورزق سكانها من كفه نزلا، فكان أسبق أهليها لخالقه وراح والحكم في الأخرى له وكلا. أقول عبد ولا غلواء بعد إذن مهما أقول، ومن فوقي من الفضلاء يقيمني بعلي ثم يقعدني مدح ويسعدني والله من عذلا، يقيمني بعلي ثم يقعدني مدح ويسعدني والله من عذلا، ولم أذق مسكرا لكن بي طربا، إن مر ذكر علي خلتني ثملا، تخف روحي من تلقاء هيبته أبكي فأضحك نشوانا لفرط علا، أقول ما أنت يا قلبي وسيده، وما أنا لو أرى منك الذي نقلا، يا منضب البحر حبرا في فضائله ومتعب الزرع أقلاما بما فضلا، فضائل مبتديها لا قرار له ولا نهاية حتى يبلغ الأجل، فضائل كان مخفيها مبينها غالى بها من غلا في بغضه وقلا، يا واحد الدهر لولا أنت ما خلقت أهلوه إذ كنت في معلوله العللا، مستأذن أن تزف الأمر قافية لصاحب الأمر فاغفر ما بها خللا، عين الحياة وها جفت مدامعها، عين الحياة وها جفت مدامعها، وقلبها من على جمر الغياب غلا، الحب أقصاه كتم فت قلب فتى، وقد تقطع أوصالا وما وصلا، يا من بصبري عنه الصبر جرعني متى تديف بكأس الملتقى العسلا، يا نهر خمر جنان الخلد ما سمعت أذن بسرك أو عقل له عقلا، إني أحبك مهموما عليك بما أحل لو حل في طود به الكللا، وأجتليك بأنفاس يلوعها مرآك تبكي لدار المصطفى طللا، فيا غريبا أطلنا أمر غيبته بما اقترفنا ورحنا نطلب العجلا، لم ينقص الله أمرا في خليقته إلا وعندك يا مهديهم كملا، ولم يؤجل مجازاة لظلمهم إلا بحكمك أفدي حكمك اعتدلا، لين يجاريه بأس قام بينهما سيف الردى حيث في كف الندى حملا، ونظرة رحمة الرحمن ناظرها ونظرة ضلعها وإن عندها اشتعلا، وغضبة القاهر الجبار انطفحت ورأفة القادر العافي وما وجلا، من لي بيوم بنفسي أنت أرقبه يطوي قعودك حتى تعشب المحلا، فتشتفي بك نفس ما سواك لها ومن جمالك أسقي ناظري كحلا، كالحر جاء حسينا بعد جعجعة آتيك كاس ذنوبي مدمعا خجلا، مطاطيا ليس لي وجه أراك به لكنني من إليك الأمر قد وكلا، بك اكتفى شرفا عن كل ذي شرف صدر، بغير هواك المحض ما أهلا، عوذته بك إما أطبقت فتن من أن يخالط فيه حبك الزللا، فجد بنظرة عين تلقه أبدا أجاد فيك فصيح الشعر مرتجلا، أجاد فيك فصيح الشعر مرتجلا، صلوا على محمد وآل محمد.